عبد الرزاق حمد الله خارج القائمه، نحكي على ال Maroc، وغضب في CV بسبب مشاركة يوسف نصيري. ما يحبوش يسيبوه يوسف جماعة CV، قال لك لا، خلينا نتاعنا. الوضعية صعيبة عندهم في البطوله، وضعية صعيبة في البطوله. خرجوا معناها من رابطه الابطال، من ال Europa League، كملوا الاخرانيين في المجموعة نتاعهم. ما عادش عندهم، فهمتي، على شنو يلعبوا à part يمنعوا رواحهم، معناها خاطر ماك تعرف في اسبانيا، فهمني، الفرق كلها تلعب كوره، معناها تخسر زوز ثلاثة ماتشات تلقى روحك تلعب على السقوط. اليوم عندك الحراس هذوكم هما اللي كنا ننتظروا فيهم، ياسين بونو في الهلال، القجوي اللي يلعب في الوحدة وبن عبيد في الفوس. المدافعين والله فما معناها جاب اسماء جديدة الحقيقه، à part نايف اكرد ويست هام وسايس اللي نعرفوه يلعب تو في الشباب، مزراوي بايرن والحكيمي معناها في باريس، عطية الله confirmé في الوداد، الشيبي في بيراميدز، شادي رياد، اللي هما اسامي ما نعرفوهمش برشا، معناها جدد ما عندوش beaucoup de sélections، بيتيس، يونس عبد الحميد نعرفه يلعب في رانس في فرنسا، كيف كيف نادالو dernièrement. وسط ميداني نعرفوهم، مرابط في مان يونايتد، وناحي في مارسي، سليم عم الله في فالنسيا، العزوزي في بولونيا تبعته برشا سنة، مع اسماعيل سيبيري في PSV يلعب زاده، الخنوس في جانك، ريشاردسون في رانس. المهاجمين. هنا عبد الرزاق حمد الله خارج القائمه. في المهاجمين خاطر عندهم تخمه، عندهم برشا اسامي. يعني عبد الرزاق ما عندوش بلاصة معاهم. النصيري l'attaquant الاولاني. OK، متفاهمين. 14 ماتش و10 اهداف ما عندوش بلاصه. بالحق. عنده بلاصه، اما هما صاروا beaucoup de tensions déjà قبل معاهم. راهو حمد الله صاروا برشا مشاكل مع المنتخب المغربي قبل، il a été écarté. tempérament نتاعو هو ماهوش. صعيب، لكن اليوم سامحني بربي باش نكمل. امين عدلي يلعب على ال couloir، ليفركوزن، معناها ممتاز. confirmé. بوفار يلعب على ال couloir، زياش يلعب على ال couloir، تيسودالي يلعب على ال couloir، وحريت بتاع مارسي من حريت يلعب على ال couloir. donc وعبد ابدي زلزولي بتاع عبد الصمد زلزولي. زلزولي سيفي اللي كان في بارسا. donc شكون هم les avants-centres de pointe؟ الاولاني نصيري والثاني الكعبي بتاع اولمبياكوس. ما فماش جبران زاد، جبران اللي كان موجود في المعسكرات الاخرى الكل واللي pratiquement احسن لاعب في البطولة المغربيه، معناها هو هز الوداد. bon، beaucoup de talents القدام، اسامي confirmées في الوسط، اسامي جديدة التالي. حسب رايي لو المغرب يلقى نفس l'esprit ولو يلقى التوليفه الباهيه، نتصوروا قريب برشا باش يكون من الاربعة الاخرين. العينين الكل متجهة نحو ال Maroc. الحقيقة القدام. العينين الكل على ال Maroc تو. بعد المونديال الاخير الناس الكل باش تركز مع المغرب. الناس الكل l'équipe à battre اليوم Maroc، اللي الناس الكل باش تحضر، باش يكونوا ماتشات ساهلين. حتى l'effort لازم يكون doublement. اليوم تعرف ال Coupe du Monde و Coupe d'Afrique ما همش كيف كيف، مش نفس استراتيجيه. وفي وقت من الاوقات زاد الكره راي كي تحب، بالرغم انه عندك امكانيات. اليوم ما نجمش نشكوا المنتخب المغربي، عنده امكانيات كبيره، عنده زياش، عندهم لاعبيه، عندهم les talents كبار، لكن زاد كيف كيف تخاف برشا من روحك. في كرة القدم راهو أكثر ennemi ينجم يضر الفريق هو الفريق في حد ذاته ولا الملاعبية في حد ذاته. ال Maroc مع زامبيا، الكونغو، تنزانيا. مجموعة piège. ما هو مجموعة. مجموعة على الورق تظهر plus ou moins abordable، لكن تنزانيا. خاصة تنزانيا. كونغو RDC. طالعة، يونغ افريكانز وسيمبا وعديد المحترفين. والماتش الاولاني عندك le 17 هذايا، كونغو ديمقراطيه، كيف كيف جمعية محترمه برشا، مبمبا وباكومبو، معناها جايل كاكوتا، معناها جمعية محترمه. تشيبولو بولو. تشيبولو بولو الاخرانيين هي. فهمتني، تشيبولو بولو، donc منتخب زامبيا. يعطيكم ان شاء الله يجيب واحد اطول متر 80. اتمنى اليوم تسحب شارة القيادة من كريم بنزيما وتمنح للمقاتل عبد الرزاق حمد الله، اللي انا اعتذر له من هذا المكان كما سبق وان انتقدته من هذا المكان، لانه لاعب مقاتل، لاعب يدرك ما معنى شعار الاتحاد. تعتذر اليوم انت؟ نعم، اعتذر لعبد الرزاق بن حمد الله، لانه اليوم اثبت انه لاعب المواقف الصعبه، لاعب حضر في اليوم اللي كان محتاجه الفريق، رغم ان عبد الرزاق سقط في الشوط الاول، كان يعاني من اصابه، لكن اصر انه هو يكمل المباراة. كان يقاتل، كان يدافع، يهاجم، لاعب يعني حاسس بقيمة الشعار اللي يرتديه والجمهور اللي برا، حتى والجمهور كان ينتقده في بداية الموسم، لكن عبد الرزاق ظهر في المواقف الصعبة. القائمة هذه قائمة منتخب المغرب، يغيب عنها عبد الرزاق حمد الله، كابتن من افضل اللاعبين في الدوري. عادي عادي عادي. ويسجل ديما عبد الرزاق. عادي، اللي موجودين خير. نقول لك حاجة، راهو فما ما يمشيوش بالاسماء. ربي المغرب عطاه، راهو فما اسماء تتعدى inaperçues. يصلح لنا حمد الله، نحن في المنتخب يصلح لنا حمد الله، ولا عبد الرزاق حمد الله في المنتخب. هما خلينا باحترام، بلادي كابتن بلادي. البارح ما قلت لنا عطينا. الشر ما يسالش، ما يسالش. جيب لنا اسمه. حمد الله. حمد الله، انا ما عنديش اسمه، انا الملاعبي تاع برشلونة هذاك كان عندنا تو نقول لك ما يلعبش معنا اسمه المغرب. المغربي عاد اسمه شكون تحكي؟ تاع برشلونة. ما عادش خرج. يامال تحكي على يامال. زلزولي. زلزولي، لا لا، خرج وساسونا. جمال عيطوا له يامال. كان عندنا مش خاص، كان عندنا واحد في تونس اسمه كيما كيك.